أين هاي العائلة المتعففة الأخرى؟ هاي قطعتين، جزاكم الله خير. هاي قطعتين، الله يرحم أمهاتكم كلها بثواب السيد الشهيد رضوان الله تعالى عليه، جزاكم الله خير. هاي بثواب السيد الشهيد، اقرأ الفاتحة للسيد الشهيد بنيتي. يعني هاي المنزل الآخر، جزاكم الله خير. هاي الوضعية مالته، هاي علوية المسكينة خبازة. علوية علوية، وهاي القطعة الثانية، هاي العلوية قطيعة عايشة على الخبز، جزاكم الله خير. تعال بابا، تعال وليدي، اخذي اقرأ الفاتحة للسيد الشهيد بنيتي، يلا تعال هاك خذيها لامك، قل لي الشيخ جابها. اقرأ الفاتحة للسيد الشهيد سيد محمد الصدر، يلا.